السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معانا فكرة جديدة من أحدث الأفكار اللي ممكن نستخدمها لعمل مفرش سرير أو شال مستطيل. فكرة حصرية وأتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا الله يستمر، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. فكرتنا النهاردة زي ما احنا شايفين بتعتمد على مجموعة من الشرائط. انت بتشغلي الشريط زي ما هنشغله مع بعض دلوقتي بطول المفرش كله اللي انت محتاجة انك تشغليه، مفرش السرير، او بطول الشال بالكامل، او نعتبر احنا لو بنتكلم على شال مستطيل يبقى عرض الشال بالكامل. يعني بتشغلي مجموعة شرايط، بتستخدمي لونين او 3 او اكثر، ان شاء الله حتى تستخدمي 100 لون زي ما انت عاوزة. مجموعة الالوان اللي بتستخدميها بيكون هو لون واحد بس موحد فيهم، هو اللون اللي بتجمعي فيه الشرايط دي مع بعضها. زي ما احنا شايفين هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك، ده بيكون سمك الخيط، مع إبرة رقم 3.5 ملم. استخدمت 3 ألوان لقاعدة المفرش أو لقاعدة الشال، وهنستخدم اللون الأبيض لتجميع الوحدات مع بعضها. بسم الله الرحمن الرحيم. شغلت هنا 2 من الشرايط وهعتبرهم مجرد ماكيت بسيط صغير كده لعمل المفرش اللي هنبتدي نشتغله. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بجيب الخيط بتاعي، بسيب منه مسافة، ألف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة وابتدي أكون الشريطة طبعا أو الشريط بتاعي على حسب الطول اللي أنا محتاجاه. هلف الخيط وأخرج من الحلقة دي، بشد خيط البداية، بقفل عقدة بداية. هبتدي في البداية طبعا مجموعة السلاسل اللي هشتغلها في البداية هي اللي بتكون على حسب طول المفرش أو الشال اللي هتشتغليه. هبتدي اشتغل في البداية خالص 5 سلسلة. بسم الله. 1، طبعا عشان اشتغل سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، ألف الخيط واخرج منها كده. 2، 3، 4، 5. كده اشتغلت 5 سلسلة. هسيب من تحت 1، 2، ورقم 3 هبتدي اشتغل فيها عمود بلفة واحدة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين. من فوق بسيب 2 ومن تحت بردك بسيب 2، ورقم 3 هبتدي ادخل في الحلقة الخلفية مع المطب في الخلف في السلسلة، واسحب الخيط واخرج من تحتهم. كده معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. كده كونت اول دائره هبتدي اشتغل فيها. طيب انا لسه محتاجه ان انا اكمل الشريطه بتاعتي او الشريط بتاعي. هبتدي اشتغل 8 سلسله، ولغايه ما اوصل لنهايه الطول اللي انا محتاجاه ببتدي اشتغل 8 سلسله بس. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. من ال8 دول هبتدي اسيب 1، 2 والف الخيط على الابره، ورقم 3 بدخل في الحلقه الخلفيه مع المطب اللي في الخلف زي ما احنا شايفين. اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بلفه زي ما احنا شايفين. اسحب من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا كونت 1، 2. هنا انا كونت 4 مرات الشكل بتاعي. انتوا بتكونوا طبعا عدد المرات اللي بتشتغليها لغايه ما توصلي لارتفاع السرير بالكامل، وهو بيكون 180 سنتي او مترين. وطبعا الافضل انك تشتغليه على مترين عشان يكون متدلي كده وشكله حلو. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. تاني بلف الخيط على الإبرة وبسيب 1، 2 سلسلة، ورقم 3 بدخل في الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف أشغل العمود 3 مرات. كده فاضل لي مرة. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. هلف الخيط على الإبرة، بسيب سلسلتين، ورقم 3 بدخل في الحلقة الخلفية مع المطب وأشغل العمود بلفة زي ما احنا شايفين. كده خلصت ال4 مرات. وانتي طبعا بتبتدي تشتغلي طبعا بعد مني لغاية ما توصلي لمقاس المترين. يعني بتشتغلي السلسلة بتاعتك وتسيبيها على الارض، وتبتدي بالمتر تقيسي المترين اللي انتي طبعا محتاجاهم ارتفاع للسرير. بعد ما خلصت بقى العمود بلفة هبتدي ارتفع 3 سلسلة بس. 1، 2، 3، وابتدي اشتغل الشكل الدائري اللي احنا شايفينه ده. ازاي بشتغله؟ هبتدي هسيب الثلاث سلاسل اللي انا اشتغلتهم في الاخر دول، وداخل الدائره اللي هي بيكون على العمود نفسه او على السلسلتين اللي بيكونوا عندي من تحت، ابتدي اشتغل 9 عمود بلفه من الجهه دي الاول. معايا على الابره حلقه، بلف الخيط، بدخل بقى على جسم العمود، بسيب السلاسل الثلاثه 1، 2، 3، واروح لجسم العمود داخل الدائره اللي كوناها. اشتغل كده 1، كمان مره في نفس الفراغ 2، وبكمل كله في نفس الفراغ لغايه ما اكمل 9. 3، 4،
5 6 7 8 9. كملنا 9 عمود. طبعا التسع عمود دول كانوا داخل الدائرة اللي احنا كنا مكونينها. السلسلة اللي كان فيها العمود ماليش علاقة بيها، او بتبتدي تعدي من تحت. عندي 1 2 رقم 3 هروح، وهنا برضك هتبصوا تلاقوا ان احنا سايبين 1 2 ورقم 3 هروح اخد الحلقة الخلفية، اخرج اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة من نفس المكان اللي انا فيه بدون اي ارتفاعات بلف تاني الخيط على الابرة، وداخل الفراغ اللي كوناه بكون كمان 9 عمود بلف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هبتدي بردك نشوف، بسيب سلسلتين من هنا او سلسلتين من هنا، وفي رقم 3 بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب بغرزة منزلقة سليب ستيتش، وبكمل الف الخيط على الابرة، وهنا بشتغل 9، واجي هنا للسلسلتين اسيب السلسلتين، وفي رقم 3 اقفل بمنزلقة، ارجع 9 غرزة عمود بلفة وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكده خلاص اشتغلنا النصف طبعا اللي هو على اليمين من الدوائر بتاعتي زي ما انتوا شايفينها. هنبتدي نشتغل النصف التاني. هسيب كده انا بعد ما اشتغلت 9 عمود بسيب السلسلة دي اهي، واروح لاول سلسلة اشتغلتها، بدخل في الحلقة الامامية اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي بغرزة منزلقة خيط البداية بجيبه معايا في ظهر الشغل وابتدي اشتغل عليه. هلف الخيط على الابرة، وزي ما احنا شايفين بقى نفس الفراغ هو بس من الجهة التانية اللي هو بيكون عندي طبعا في السلسلتين اللي احنا كنا بنسيبهم في بداية السلاسل خالص اهو داخل الدائرة هي ببتدي اشتغل كمان 9 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نفس المكان اللي انا كنت بقفل فيه بمنزلقة في الجهة دي اهو هو بصوا نفس المنزلقة هنا، باخد بقى الضلعين الباقيين عندي من السلسلة واقفل بردك بمنزلقة من الجهة التانية. هلف الخيط على الابرة، خيط البداية بيفضل معايا لغاية ما اخفيه خالص تحت الشغل. نفس الفراغ ده هنا اشتغل فيه 9 عمود، وهنا منزلقة 9 عمود منزلقة 9 عمود، وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الوحدة او في نهاية الشرايط بتاعتنا ببتدي بقى في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بقفل بغرزة منزلقة. في الحالة دي خلاص بخلص الشريط كله على ايا كان طبعا طوله او ارتفاعه، وبعد كده بسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي معايا الابرة واسيب 10 سنتي. وفي المرحلة دي ببتدي بابرة التنظيف اقص الخيط وانضفه في خلف الشغل بتاعي. بعد كده المرحلة الاخيرة هي بتكون تجميع. ازاي بقى ببتدي اجمع الشرايط دي على بعضها؟ ابتدي اجيب الخيط اللي هبتدي اجمع بيه، بسيب مسافة من الخيط والف الخيط بالشكل دوت حلقة على الهواء، وبقفله عقدة بداية. هبتدي اجيب العدد الوحدات بتاعتي، كل شريط 2 شرايط بجمعهم مع بعض. هشوف هنا بقى عندي عدد الاعمدة 1 2 3 4 رقم 5 هنزل من تحت حرف الفي من هنا، وهجيب بردك الشريطة اللي ورايا وهبتدي اعد بردك. عندي هنا 1 2 3 4 رقم 5 بنزل من تحت بردك حرف الفي واسحب الخيط واخرج معايا كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده بكون شغلت غرزة حشو. وخيط البداية دوت بسيب مسافة كافية من الخيط بحيث ان انا بإبرة التنظيف في النهاية ابتدي انضف الخيوط دي كلها مع بعضها. ابتدي ارتفاع 1 2 3 4 5 6. نشوف طبعا المسافة اللي تكون كافية لغاية ما اوصل لمنتصف الاعمدة هنا. هرجع تاني واعد 1 2 3 4 رقم 5 ببتدي ادخل من تحت حرف الفي، وهنا بردك ببتدي اعد. عندي اول عمود اهو فين 1 2 3 4 ورقم 5 بنزل بردك من تحت حرف الفي. هسحب الخيط وهخرج من تحت الحلقات كلها واشغل غرزة حشو. ارجع تاني 6 سلسلة 1 2 3 4
5 6 وهكذا. باجي بقى في منتصف الشغل 1 2 3 4 5، ومن الخلف كمان بعد 5، واسحب من تحت الحلقات كلها تحت حرف الفي اللي هنا وهنا بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. محتاجين ان انتوا تخلوها مرتاحة شوية، خلوها 7 سلسلة. 1 2 3 4 في رقم 5 بنزل من تحت حرف الفي. 1 2 3 4 في رقم 5 بنزل من تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقة كلها، واسحب الخيط من الحلقتين الباقيين عندي على الابرة. اسحب بقى الخيط بتاعي واسيب 10 15 سنتي، وابتدي اقص الخيط، وبإبرة التنظيف ببتدي ايه انضف الخيوط دي كلها زي ما احنا شايفين. في النهاية يا بنات انا ما بيكونش عندي اي خيوط متدلية، المفرش عندي بيكون طبعا الحروف دي زي ما هي كده، مش بنشتغل عليها اي حاجة. لو حابين ان احنا نشتغل عليها هنبتدي نوصل الخيط، وهوريكم دلوقتي ازاي ممكن نعمل الفكرة دي. بس الموديل معايا النهاردة ان انا ببتدي اشتغل بنفس الطريقه دي، وبيكون طبعا ايه الخيوط ببتدي انضفها بابره التنظيف في النهايه، لكن هي دي الطريقه بس اللي احنا بنشتغلها، مش بعمل على الحروف او الحواف بتاعه المفرش اي حاجه. بقفل عقده بدايه وابتدي تاني اجيب الوحدتين او الشريطين اللي بعدهم، نبتدي نعد 1 2 3 4 رقم 5 هنا، وهنا برضك ببتدي اعد 1 2 3 4 رقم 5 اهو. هنزل من تحت حرف الفي، هسحب بقى الخيط واخرج من تحت الحلقات كلها واعمل غرزة حشو، وبكرر 6 سلسلة. نعد 1 2 3 4 5، هنزل من تحت الحلقتين. 1 2 3 4 5 بردك بنزل من تحت الحلقتين حرف الفي، واشغل غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6. في العمود رقم 5 من تحت الشريطين بشغل غرزة حشو 3 4 5 6، وبعمل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا ايه شايفين. ابتدي اسحب بردك 10 سنتي، وبالطريقة دي بعد كده ايه بإبرة التنظيف كل الخيوط بقى اللي عندي في النهاية هي اللي ببتدي ايه انضفها زي ما احنا شايفين. طيب لو انا حابة ان انا اعمل اطار حوالين المفرش كله، هعمل ايه بعد ما هنضف كل الخيوط بتاعتي؟ هنبتدي نجيب الخيط هو اللون الابيض، اسيب منه مسافة طبعا تسمح لي ان انا الضمه في ابرة التنظيف، وابتدي ايه انضف الخيوط. بردك بعمل عقدة بداية، طبعا كل الخيوط دي انا ما بعملش الخطوة دي غير لما بكون منضفة كل الخيوط الموجودة عندي. هنيجي هنا في قمة الشغل ببتدي اشغل غرزة حشو، واشتغل مجموعة السلاسل اللي تسمح لي طبعا او توصلني لغاية فين يا بنات، لغاية المكان اللي هو هنا اهو. نبتدي نشتغل 1 2 3 4 5، اعتقد لا اخليها 6 برضو اهي 6 تكون الشغل مرتاح. وباجي هنا رأس الجزء ده واعمل غرزة حشو شكلي هنا طبعا 6 كويس ممتاز جدا. وارجع تاني بردك 1 2 3 4 5 6، وهنا في رأس الشغل انا ما عدتش طبعا، بس هو في رأس الشغل في المنتصف، مكان في المنتصف اشغل غرزة حشو. ارجع 1 2 3 4 5 6 7، وهاجي هنا بردك في المنتصف بقى انا كده هنا خلاص في نهاية الوحدات بتاعتي. 1 2 3 4 في رقم 5 هبتدي اشبك بغرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده، والجزء السلاسل دي هي اللي بتكون جاية عندي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده اهو. ارجع تاني 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 في المنتصف، عد 1 2 3 4 رقم 5 بنزل من تحته اعمل حشو 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، بنعد 1 2 3 4 1 2 3 4 رقم 5 بنزل من تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج واشغل حشو 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 في 5 بشغل حشو، وبكرر بنفس الطريقة اللي انا عملت بيها الشغل هنا. 1 2 3 4 5 6،
7، ممكن نخليها كمان 8 سلاسل. واجي هنا في رأس الشغل بدخل بسم الله الرحمن الرحيم واعمل غرزة الحشو بتاعتي، وبكمل بقى بنفس الطريقة ده لو احنا هنعمل ايه اطار اخير للوحدات او لطريقة المفرش بتاعنا. لكن عامة هو الموديل مش بنشغل له اي حاجة، احنا بس بنشبك الشرايط دي ببعضها، وفي نهاية الشغل بتلضمي الخيط دوت في ابرة التنظيف، وخلف الشغل بتبتدي ايه تخيطي الخيط بتاعك دوت وتثبتي وتقصي بعد كده كل اطراف الخيوط اللي بتكون متبقية عندك. وبكده بنكون وصلنا لنهاية فكرتنا النهاردة. فكرة ممكن تعملي منها كوفية أو شال مستطيل أو مفرش سرير بطريقة سهلة وبسيطة وباستخدام أكبر مجموعة ممكنة من الألوان. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضل الله يسع أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.